السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ معاكم جاسمين من قناه وصفات طبيعيه مع جاسمين. النهارده باذن الله حبايب قلبي جايبه لكم وصفه سهله جدا وبسيطه لعلاج الشخير والناس اللي عندهم جيوب انفيه. طبعا مفيش بيت في الوطن العربي عامه ما فيهوش حد يعاني من الجيوب الانفيه اللي بيخليه يعاني من الشخير بالليل. هعمل لكم وصفه هايله وبسيطه ومكوناتها مكونين 2 بس رائعين جدا، او يعتبر احنا هنعمل طريقتين للتخلص من الجيوب الانفيه. بس يا ريت قبل ما ابدا معاكم الفيديو يا ريت تدعموني بلايك للفيديو وشير عشان الكل يستفيد، وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان توصلكم كل صفات فيديوهاتي اول باول. ويلا بينا حبايبي على الفيديو بتاعنا. فيديو النهارده حبايب قلبي زي ما قلت لكم هنعمل مع بعض طريقه هايله جدا للتخلص من الشخير او الجيوب الانفيه نهائيا. طريقه رائعه جدا وبمكونات بسيطه موجوده في كل بيت. هبتدي اجهزها معاكم. اول حاجه هنحتاجها حبايب قلبي مع بعض هو كوب من الماء، كوبايه ميه بالشكل ده. مش شرط تكون دافيه، ميه عاديه من الحنفيه بس ما تكونش ساقعه، يعني ما تكونش متبرده في التلاجة. ومعانا مكون هنا رائع جدا وهو زيت النعناع مينت اويل، بس عشان تبقوا شايفين شكله. هنا النوع اللي انا بستخدمه اسمه ايفرلين. طبعا ايا كان نوع البلد اللي انت فيها، اي نوع زيت الحواج، اي نوع ايفرلين، اي نوع للزيوت عادي ممكن تستخدميه، كلها زي بعض. بس يعني عشان بس تبقوا عارفين الزيوت دي بتتجاب منين، عشان في ناس اكتر من مره يخشوا يسالوني الزيوت دي بتتجاب منين. الزيوت دي بتتجاب من عند العطار. هستخدم زيت النعناع. طبعا حابه اقول لكم ان زيت النعناع ده هايل جدا. عامه النعناع فيه مينت صغير جدا، حبوب نعناع بتبقى جميله جدا، دي يعني بتساعد على ان هي تفتح النفس. فاللي بيعاني من الجيوب الانفيه النعناع ممتاز ليه، فاحنا هنستخدم زيت النعناع في الوصفه بتاعتنا بحيث ان هو يفتح الشعب الهوائيه في الانف كده. وهنبتدي نستخدم زيت النعناع كده. اجيب الكوبايه بتاعتي او افتح الزيت، وهجيب الكوبايه بتاعتي بالشكل ده، وهاخد قطرتين من زيت النعناع بالشكل ده وهقلبهم كويس جدا بالشكل ده كده. انا كده قلبت زيت النعناع مع الميه دي كويس جدا. طريقه الاستخدام: تيجي عند الانف وتسدي ناحيه كده، تسدي ناحيه كده، تستنشقي من الماء اللي بزيت النعناع كده او كده. تعمليها على الناحيتين، رائعه جدا. بتتعمل مرتين في اليوم، مره الصبح ومره بالليل. رائعه جدا يعني رائعه جدا بتخلصكم من الجيوب الانفيه نهائيا. اما بقى في زيت تاني معانا هو زيت حبه البركه. الزيت ده رائع جدا يا جماعه. طريقه استخدامه هي ان احنا هناخد من الزيت ده ونمسح هنا كده وهنا كده، يعني على جانب الفتحتين للانف. رائع جدا زيت حبه البركه اهو ده شكله. بس ده فيديو النهارده، وصفتين اسهل من بعض. طبعا انتوا مش هتستخدموا الوصفتين، يعني عشان في ناس بتفتكر ان انا لما بقول وصفتين يبقى هستخدم وصفتين. لا، هي وصفه واحده متوفره مكوناتها عندك، والاسهل بالنسبه لك اللي تقدري. عشان في ناس ممكن متستحملش ان هي تدهن زيت بس ممكن تستنشق، اللي مش بيعرف يستنشق ممكن يستخدم الزيت. تمام، دي وصفه النهارده. اتمنى تكون الفيديو نال اعجابكم. باذن الله وصفه هايله جدا هتعالج لكم الشخير والجيوب الانفيه نهائيا 100% ومضمونه. اتمنى تكون عجبتكم. لو عجبتكم يا ريت تدعموني بلايك للفيديو وشير عشان الكل يستفيد، وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان توصلكم كل صفات فيديوهاتي اول باول. وكنت معاكم جاسمين، واشوفكم في فيديو جديد باذن الله. باي باي.